Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Péché Mignon. السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بيان. اليوم ان شاء الله كيما راكم تشوفون نديروا لو غاتو هذا en forme de cœur لي مول تاع السيليكون. نبداو بلو كيك تاعنا. الوغ انا درت 3 حبات تاع البيض، نص كاس تاع السكر، اون كويير كافي تاع لا فاني، نزيدو عليهم 4 كاس تاع الحليب وربع كاس تاع الزيت، عندنا كاس ونص تاع لافارين، راني درت الكاس الاول، نزيدو اون كويير سوب تاع الكاكاو لا ليفر شيميك باردون، ان باكي ليفر شيميك ونص كاس تاع لافارين اللي قعدت لنا. بون انا حطيتهم كامل في البلندر وخلط. مي لازم لو بلندر تاعكم يكون بيان، سينو ايفيتي وديرو ديريكتومون في لو روبو، ولا سينو بالباتور ضربوا البيض مع السكر حتى يطلع لكم بيان، وبداو تزيدوا المكونات الاخرين غير بشويه. ما تهمش لا فورم تاعو بيسك توت فاصون في لافان حنخلطوه كامل. هاوليك مر ما تخلطوا لنا كامل المكونات نديرو دون ان بلا اللي يروح للفور ونطيبوه على 180 دوغري. هاوليك نسوي الوجه تاعو كما نقولوا وندخلوه على 180 يطيب لنا في واحد 15 à 20 مينوت. ومن بعد نحكموا لي مول تاعنا اون فورم دو 3 دي اللي قلت لكم. هنا دوبت شوكولا بلون، تقدروا تزيدوا لها الكولورون لا كولور اللي تحبوها، ونبداو نفرغوا في المول. برك كي نديرو شوكولا بلون نديرو لا بروميير كوش ندخلوها الكونجيلاتور، نزيدو لا دوزيام كوش ونزيدو ندخلوها الكونجيلاتور. باغ كونطخ شوكولا نوار ولا شوكولا اولي اون سول كوش سوفي. كيما نشوفو نسيو ندخلو في نسيو الشوكولا هذيك نمسحوها ان بو بارتو باش ما يكونوش عندنا من بعد فراغات. هاي اللي درت معاكم الاولى، دوك انا نكمل ندير الباقي. مور ما يطيب لنا لو غاتو تاعنا خلوه يبرد بيان ونزيدولو نوتيلا ولا نيمبورط كال شوكولا حبيتو ونخلطوهم انصامبل. بور لو كيك هنا تقدروا ديروا نيمبورط كال كيك لي كو حابين قعدت لكم طيبتو نجينواس قعدت لكم ولا تخلطوه. هاوليك هنا مع الولد درت زوج ومن بعد زدت لها مغرفه باسكو حسيتو بلي مازالو شويه ناشف. هاوليك نخلطوه بيان ونخلوه كوتي. دوك مور ما عمرت لو مول تاوعي كنت حطيتهم شويه في كونجيلاتور يا ربي 5 مينوت قسمه تشد هذيك الشوكولا تيبس. نعاودو نخرجوا لي مول تاعنا ونعمروهم بلو غاتو هذا. هاوليك نلبزوه بيان باش يدخل لنا يليبوز لا فورم تاع لو مول تاعنا. هاوليك مور ما عمرتهم كامل نعاود هذيك الشوكولا ولا شفتوها بلي عاودت جمدت، عاودوا دوبوها شويه في لو بان ماري ونغطيوها من الفوق. اللي درناهم بشوكولا بلون نعاودو نغطيوهم بشوكولا بلون شوكولا، واللي درناهم بشوكولا اولي كيما الاخرين عاود غطيتهم دوب بشوكولا اولي وغطيتهم من تحت. نعاودو نرجعوهم للكونجيلاتور باش تجمد لنا الشوكولا ولو ديمولاج تاعهم يجينا ساهل. هاد لو غاتو يلي سوبر فاسيل وما فيهش بزاف مكونات ويجي بزاف شباب. ان شاء الله تسيوه و راني سيغ بلي يعجبكم. بون هنا مور ما كملتهم كامل وحطيتهم في الكونجيلاتور قلت لكم واحد 2 à 3 مينوت جوسكا 5 مينوت بالخف يعدو يشطوهم. هنا نديموليوهم انصامبل هاملي كي يتنحاونا فاسيلمون، ولا كانوا شويه ما باش انا فيها مرسوات قعدوا ولا نسقموهم نحوهم. ومن بعد لا ديكوراسيون كل واحد كيفاش يحب.
دوك نقسم لو غاتو معاكم. هاوليك الداخل يجي موالو، يجي بزاف بنين. à très bientôt inchallah. Salam. Voilà le résultat final. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à allumer la cloche pour recevoir chaque fois qu'on poste une nouvelle vidéo.